خلاص. قلت انا ولا jamais؟ جيت بصح صافي longtemps. شوف بقى لهم غير ال toit انا مبدل. شوف ما شاء الله والله. شوف الله يبارك. هذا هو l'hôtel des Arts. شوف صافي longtemps يا صاحبي. صافي شحال عندك تاع؟ ملي راحت عندي 5 ans. ملي راحت عندي 5 ans. بصح ملي ما دخلتش هنايا شي نقول بالك واحد 20 ans هاك كان كاين normalement ولا مانيش شايف والله. محمد عدوى 93 93 عندي 60. شوف هادو كاع تناسى راس منهم، واه هادو كاع تناسى راس منهم. شابين يعني.